انت مبرق كده ليه؟ ايه المنظر ده؟ انت نايم يعني ولا ميت ولا انت عامل ايه بالظبط؟ فاهمين؟ ده ايه يعني بقى ده؟ لا حول ولا قوة الا بالله. انت يا ابني ايه اللي انت مقندله في نفسك؟ وجيه بتعمل كده ليه يا دودو؟ وفي ايه يا ابني مالك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. طب اقدر رقبتك اللي انت شاويحها دي؟ انت مبرق لمين؟ الست الغريبة. احيه انت كمان مش طايقها؟ ياسمين يا عيني يا ابني يا عيني.